اذا طلعت تسوي كارثة شباب. يعني اولا هذا هنا ويني والله باش تجيب لي القبق او في التصوير، جيب لي القبق، تعال على السريع. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة شباب؟ اليوم طالعين بالليل مغامرة وصدنا هاي. شوفوا شباب، عدلة، شوف جاي تحاول باوع، تحاول تقرصنا طبعا. شوف ليها، شوف شوف شو سوت، شوف. طبعا انا منطيها مجال، المفروض ما انطيها هيك. يعني هسه اذا تفتح عليك وتقول ايش تقرصني، شو نسوي؟ شوف شوف شوف، ما اقدر لها. دلنا عليها. طبعا شباب هاي اول مرة بحياتي اصيد حية عايشة، يعني واكفها هي وعايشة. دائما اقتلها وانا واصيدها، يعني اقتلها يلا اشيلها اصورها. شباب طبعا هاي صل مال حية يسمونها بالعراق، حية عادية. طبعا انياب، شفنا انيابها انا والولد، شوف انيابها يعني عادلة. وهاي الصل يعني قرصتها اقوى من الكبيرة، هاي الحية الكبيرة اللي مثلها تقريبا 100 مرة، لان هاي تصير سمها اقوى. ليش؟ لان هاي حية صل مال حية يسمونه. هاي ايش راح نسوي لها؟ نطلق صراحة لو نقتلها؟ طبعا جاي تقاوم عضلاتها، جسمها كله عضلات، جاي تقاوم شنو؟ تريد تفلت من عندي. ان شاء الله ما نطيها مجال. طبعا هسه ثواني وخلي اشوفكم الانياب مالتها. العودة قوية هاي، ما عنده يعني وضعية كفلي. طبعا ردنا نطلع سنونها وما قدرنا لها، هسه قبضنا عليها زين، وهسه نشوفكم شلون راح نطلعها. وقف تصوير شباب، جبنا هاي العودة وخلينا نشوفكم سنونها. شوف شباب انيابها، شوف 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 شوف، باوع لي، باوع الانياب، باوع انيابها. طبعا هسه راح نطلق صراحة قدامكم، حتى شنو اولا احنا ما نقدر نطلقها هنا، لان اولا صور البيوت الضوء، البيوت هاي هنا بيوت وعوائل ردنا نفس وضعيته. طبعا هنا اكو بيوت وهاي ما نقدر نطلقها هنا، لان خاف تقرص لها بشرة واحد، فنروح نطلقها وين؟ شوف لنا مكان امن ونطلقها. هسه به الساعة 2:00 بالليل، شوف اذا قدرنا نوديها او لا. خليكم ويا الفيديو. اي شباب طبعا راح نخليها بهذا السطل ونروح نشوفها نشمرها بمكان، لان وضعيتي عليها ما جاي تسمح، جاي تحاول تفتر تلدغني. شو نسوي؟ نشمرها هنا. صور لها زين، هذه هي. اي شباب والله هسه اللي يقول ميتة هاي لو شي، هاك شوف اياها، هاك عايشة لو لا، عايشة لو لا. الله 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 الله. هاي اذا طلعت تسوي كارثة شباب. يعني اولا هذا هنا بيتنا، الكاميرا طويلي والله باش تجيب لي القبق او في التصوير، جيب لي القبق وتعال على السريع. اي شباب وهاي حية مثل ما قلنا لكم عايشة. هسه راح نطبق عليها ونروح نوديها بمكان آمن أحسن لها لا تجي بعد يمنا. فيديو الشباب طالعين نشمرها ونجي. طبعا مثل ما قلنا لكم هناك بيوت، يعني صح منطقة ريفية بس أكثر شي بيوت هنا. وما نقدر نتركها هنا، لا تأذي العوائل. فمثل ما تدرون شفنا هاي الحية سامة، مثل ما قلنا لكم سامة ولا تلدغ لها واحد. احنا نشيل غطيتها، فعليش نروح نشمرها بمكان آمن احسن لنا. خليكم ويا الفيديو شباب. يا شباب هسه هنا راح نذبها هنا، اولا هنا شط ومن هنا نزول، فمن هنا تعيش هي حياتها الطبيعية. قوي شباب. هاي وينها؟ وفتحنا القبر هسه شنو؟ اترك صراحة. رجع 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 رجع. شنو تقدر تتسلق؟ شباب وهسه لقطة الحاسمة، صور امير زين. تقدر تطلع طبعا. شو نسوي؟ الا هيك طلعت. روحي هيك، اي روحي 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 روحي، الله وعلي وياك، الله وعلي وياك، روحي روحي روحي. لا عين تعال هيك. وين وين طبت؟ شوف وين طبت ذاك راسها. شوف هاي شوف وين طبت. ما اريدها تطب هنا لا تموت، ولا هي حية ما عليها شيء. يعني شباب ذيك وينها؟ هذيك مثل ما جاي تشوفون. الله محمد وعلي وياها. يلا شيلوا لنا هذا ونتوكل احنا. اذا وصلتوا لهنا شباب لا تنسون ال like والاشتراك حتى نستمر بالمغامرات والتصوير وبحث عن اعشاش البلابل. الى اللقاء.